السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم معايا في جولة جديدة وفيديو جديد ومع عروض وتخفيضات جديدة كما العاده. فيديو اليوم صورت لكم من مرجان، كاين فيه بزاف ديال الاشياء كيف ما كتشوفوا في بداية الفيديو. فيديو غزال فيه بزاف ديال الهميزات. كنتمنى ان شاء الله تكملوا الفيديو حتى الاخير ويعجبكم. الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم، باللايكات للفيديو والتعاليق ديالكم المحفزه. وكذلك اللي باقي ما اشترك كيشوف القناة لاول مرة، مرحبا بك، اشترك في القناة باش دائما ان شاء الله تبقى توصل بكل جديد. بسم الله نبداو الفيديو ديالنا. هنا بديت معكم بهاد المنظمات هادو، ها هما كيفاش عاملين، لوين في ال gris وكاين لوين في الزيتي، مزيونين. تعدلوهم هيدا في بلاكارات، هادو عاد جابوهم في مرجان. الثمن ديالهم عاملين لهم دابا 85 درهم، اما قبل التخفيض كان الثمن ديالهم 150 درهم. وهنايا صورت لكم هاد المرايات، كيجيو ثلاثة كيف ما كتشوفوا، الشكل ديالهم غزال. كاين فيهم جوج اللوينات، فيهم كحل وفيهم هاد اللوين هذا الصفر. شوفوا كيفاش كيجيو مزيونين صراحة، فنين. الثمن ديالهم قبل كانوا 299 درهم، دابا عاملين لهم 249 درهم، نقصوا فيهم 50 درهم. وهنايا صورت لكم هاد الطباصل ديال البيتزا، كاين هاد الطبسيل هذا قبل التخفيض كان الثمن ديالو 60 درهم، دابا عاملين له 50 درهم. وكاينه بحال هاد الشكل هذا، هم قد بعطيتهم مختلفين غير في الزواقه. بالنسبة لهذا عامل 40 درهم. وكاينه حتى الطبيصلات هيدا صغارين غير ب20 درهم، بالنسبة لهيدا بيتزات صغارين. وكاينين هاد الطباصل هادو ديال الزاج كيجيو غارقين، الثمن ديالهم عاملين لهم 8 دراهم. وهنايا صورت لكم هاد الفران هذا، الماركة ديال سيرة. كاينه بزاف ديال الماركات جدادين في الفرارن. هذا فران كبير كيف ما كتشوفوا ديال 70 لتر، هذا نقصوا فيه 200 درهم، قبل التخفيض كان 1899، دابا عاملين له 1699 درهم. وصورت لكم هاد ماكينة التصبين الماركة ديال سيرة، ديال 8 كيلو، هذه نقصوا فيها 400 درهم، دابا عامله 3099 درهم. وكاينه هذه لوين في بياض، هذه عامله 2999 درهم ديال 6 كيلو، اما قبل التخفيض كانت 3299 درهم. وكاينه هذه لوين في gris، شوفوا هذه عامله 2999، اما قبل التخفيض كانت 3599 درهم. وكاينه هذه لوين في كحال، الماركة ديال كاندي، هذه نقصوا فيها 700 درهم، عامله 3199 درهم. ماكينة كبيرة كيف ما كتشوفوا ديال 8 كيلو وفيها تخفيض مزيون. وكاينه هذه عامله 3299 درهم، هذه ديال 7 كيلو، بالنسبة لهذه نقصوا فيها 400 درهم. وكاينه هذه الماركة ديال رويال لوين في gris مغلوق، حتى هذه نقصوا فيها 400 درهم، دابا عامله 3099 درهم ديال 8 كيلو حتى هي. وهنايا صورت لكم هاد الطباصل كما كتشوفوا، جايبين منهم كمية كبيرة. هادو كان فيهم مع جوج لوينات، فيهم بيض وكحل، دابا جابوا فيهم هاد اللوينات هادو، فيهم الشيبي وفيهم هاد الخضيضار، عاملين نفس الثمن كيف ما كتشوفوا. ها هما هادو كيجي الشكل ديالهم شوية مربع، عاملين نفس الثمن 13 دراهم، اما قبل التخفيض كان الثمن ديالهم 20 درهم. وهنايا كاينين هاد مقالي، هادو مقالي شي حاجة مزيونه كيف ما كتشوفوا، مقلة ثقيلة كتجيب اليد ديال inox، هذه كبيرة القطر ديالها 28 سنتيم، قبل التخفيض كانت 229 درهم، دابا عاملين لها 179 درهم. وكاينه بمغطى ديال الزاج كتجي غارقة كيف ما كتشوفوا، حتى هذه كبيرة 28 سنتيم، هذه الثمن ديالها 249 درهم بعد ما كانت 319 درهم. وهنايا صورت لكم هاد قفيفات هادو لوين في ال rose فنين، شوفوا شحال مزيونه، عاملين لهم 30 درهم، نقصوا فيهم 6 دراهم. وهنايا صورت لكم هاد المنظمات هادو ديال الاكسسوارات هيدا كيف ما كتشوفوا، ها هما عملوا فيهم تخفيض، دابا عاملين لهم 60 درهم بعد ما كانوا 119 درهم. وهنايا صورت لكم هاد السلات ديال التصبين. كيجيو كبارين هيدا طوالين كيف ما كتشوفوا، فيهم هاد اللوينات هادو. حتى هادو كاين فيهم تخفيض، دابا عاملين لهم 70 درهم، اما قبل كان الثمن ديالهم 100 درهم. وهنايا صورت لكم هاد المجوره ديال البلاستيك، كيجيو كبارين، كيجيو بربعه ديال المجوره كيف ما كتشوفوا، ها هما مزيونين. كاينه فيهم هاد اللوينات هادو اللي غتشوفوا معايا، كاين هاد اللوين هذا وكاين الخضر. هادو هما اللوينات اللي كاينين فيهم، جوج لوينات عاملين 229 درهم، قبل كانوا 299 درهم. وهنايا كاينين هاد العلاقات هادو ديال البلاستيك، كاينين 10 ديال العلاقات، دابا عاملين لهم 20 درهم، قبل كانوا 35 درهم. وكاينين هاد الكرارس هادو ديال الخضره، ها هما كاينه فيهم جوج لوينات، كاين هاد اللوين هذا وكاين هاد الزرق، دابا عاملين لهم 149 درهم، قبل كانوا 210 دراهم. وصورت لكم هاد الطباصل هادو لوين في ابيض، كيجيو غارقين مزيونين هيدا السباكيتي، الثمن ديالهم 13 دراهم. وكاينه فيهم كيجيو هيدا كبارين، كيجيو غارقين عي شوية كيف ما كتشوفوا. هادو الثمن ديالهم عاملين 18 دراهم عوض 22 درهم. وكاينين هاد الزليفات هادو الماركة ديال لاف، الشكل ديالهم كيجي مثلث كيف ما كتشوفوا مزيونين. كاينين 6 ديال الزليفات في الباكيه، الثمن ديالهم 56 درهم. وهنايا كاينين هاد les vases، ها هما شوفوا الشكل ديالهم كيفاش عامل، مزيونين، الجودة ديالهم مزيونه، الزاج ديالهم صحيح، الثمن ديالهم عاملين لهم 119 دراهم. وكاينين فحال هاد الشكل هذا، كيجيو هيدا بالوينات، هادو كبارين عاملين 50 درهم، وكاينه هادو صغارين الثمن ديالهم 40 درهم. وهنايا كاين هاد البريق لوين في ابيض، الشكل ديالو مزيون كيف ما كتشوفوا، وبالنسبة للثمن ديالو عامل 119 دراهم، قبل كان 149 درهم. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتكملوا حتى الاخير. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو البصمة ديالكم الفيديو، ما خاسرين حتى حاجة خوتي، كتشجعوني باش كنزيد نجيب لكم دائما الجديد. هنايا صورت لكم هاد الكيسان، كاينين 3 ديال الكيسان في الباكيه، شوفوا الشكل ديالهم، الثمن ديالهم عاملين 30 درهم. وكاينه بحال هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، حتى هنايا كاينه 3 ديال الكيسان عاملين 40 درهم. وكاينين هاد الزليفات هادو الثمن ديالهم 30 درهم، مزيونين هيدا في الوقيته ديال la glace، تعدلوا فيهم la glace، salade fruits كيف ما كتشوفوا، الثمن ديالهم 30 درهم. وهنايا كاينين هاد الطباصل هادو، الشكل ديالهم كيجي ovale، لوين في ابيض، الطباصل مزيونين، qualité ديالهم مزيونه، قبل التخفيض كانوا 80 درهم، دابا عاملين لهم 40 درهم. وكاينه حتى صغارين ها هما كيف ما كتشوفوا، هادو عاملين 16 دراهم بعد ما كانوا 26 درهم. وكاينين طبيصلات فحال هيدا صغارين كيجيو مربعين، الثمن ديالهم عاملين غير 6 دراهم بعد ما كانوا 10 دراهم. وكاينه فحال هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، هادو عاملين 6 دراهم بعد ما كانوا 15 دراهم. وهنايا كاين هاد معالق وفراشات والمواس كيف ما كتشوفوا، كيجيو هيدا في المنظمة ديالهم، كاين معالق صغارين، المجموع كامل كاينه 16 بياسه. حتى هادو عاد جابوهم في مرجان، جابوا منهم كمية كبيرة كيف ما كتشوفوا، هادو الثمن ديالهم عاملين لهم 70 درهم. وكاينين هاد مقالي هادو الماركة ديال تيتانيك، مزيونين فنين، ها هما كيجيو باليدين ديال inox، الثمن ديالهم 80 درهم بعد ما كانوا 95 درهم. وكاينه هاد المجموعة هادي ديال الكاسرونات، كاينه 5 ديال الكاسرونات، هاد الماركة ديال تركيا، ها هما الكاسرونات كيفاش عاملين، ثقالين مزيونين. كنتمنى بنات اللي خداو هاد الكاسرونات هادو يفيدوا الناس في التعاليق. الثمن ديالو 199 من بعد ما كانوا 359 درهم. ومن نفس الماركة كاينه البرمة والكسكاس، كيجيو بمغطى ديال الزاج، برمه كبيرة ديال 10 لتر، حتى هي فيها تخفيض، عاملين 319 دراهم بعد ما كانوا 499 درهم. وكاينين هاد البطانيات هادو، ها هما اللوينات ديالهم، الثمن ديالهم 149 درهم. العبار ديالهم فيهم 1.80 متر على 2.20 متر. وكاينين هادو الثمن ديالهم 179 درهم. هادو العبار ديالهم فيهم 2.40 متر على 2.20 متر. وكاينين عاوتاني فحال هادو ناقصين في الثمن، عاملين 99 درهم. مزيونين هيدا، تفرشوهم رطيطبين مزيونين. هادو هما اللوينات اللي كاينين فيهم، العبار ديالهم 1.25 متر على 1.5 متر. وهنايا صورت لكم بانطوفات، كاين بزاف ديال الموديلات وبزاف ديال اللوينات. بالنسبة لهاد البانطوفات هادو كاملين عاملين ثمن واحد 50 درهم من بعد ما كانوا 70 درهم. انا كنصور لكم اللوينات ديالهم. هادو كاملين كما قلت لكم الثمن واحد، كاملين عاملين 50 درهم. وكاينه فحال هاد الشكل هذا، هادو عاملين 80 درهم، رطيطبين مزيونين، قبل كانوا 90 درهم. وكاينه فحال هادو عاملين 100 درهم، قبل كانوا 130 درهم. كاينين بزاف، وحتى اللوينات كاينه اللوينات، كاينه عاوتاني فحال هاد الشكل هذا لوين في كرونه، هادو عاملين 70 درهم بعد ما كانوا 90 درهم. وكاينه فحال هيدا، هادو الثمن ديالهم عاملين 109 دراهم، هادو قبل كانوا 170 درهم. انا كنبعد الكاميرا تشوفوا كاينه بزاف، ما يمكنليش نصور كلشي. ها هما كيف ما كتشوفوا كاينه ب 159 درهم كل حاجة والثمن ديالها. شوفوا هادو عاوتاني فنين ب 70 درهم، كاينه حتى ب 199 درهم. ها هما شي حاجة عاوتاني كتكون صحيحه مزيونه. وهنايا صورت لكم هادو ديال الرجال، كاين هادو لوين في الصفر كيجيو مقطنين مزيونين، الثمن ديالهم 199 درهم بعد ما كانوا 229 درهم. كاينه فحال هيدا لوين في gris، هادو عاملين 60 درهم قبل كانوا 80 درهم. كاينين فحال هادو عاملين 100 درهم من بعد ما كانوا 130 درهم. وكاينه فحال هيدا لوين في البني، هادو الثمن ديالهم 80 درهم من بعد ما كانوا 129 درهم. كاين بزاف ديال التخفيضات. وكاينه فحال هاد الشكل هذا ب 169 درهم بعد ما كانوا 199 درهم. وكاينه هاد البانطوفه هادي لوين في gris، هادي الثمن ديالها عامله 109 دراهم بعد ما كانت 149 درهم. وكاينه فحال هيدا ديال الجلد لوين في bleu marine، هادي الثمن ديالها 90 درهم اما قبل كانت 129 درهم. وكاينه فحال هيدا حتى هادي ديال الجلد الثمن ديالها 90 درهم. وهنايا غيكون الفيديو ديالنا سالا، كنتمنى من الله يكون عجبكم وعجبتكم هذه الجولة اللي عملت لكم في مرجان، ويعجبكم هاد العروض والتخفيضات اللي صورت لكم. شكرا لكم بزاف على المشاهدة ديالكم، وما تنساوليش الفيديو من التشجيعات ديالكم. السلام عليكم، نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، تبقاو على خير.